السلام عليكم شباب، اليوم جبت لكم فيديو جديد، وان شاء الله بهذا الفيديو راح اسوي لكم شرح عن طريقة عمل بوابة سرية في الجدار. يعني تقدر تسوي مخزن يعني الك مخزن تخلي بيه مجوهرات او هذا. هسه تشوفون غرفة عادية مثلا لكم من غرفتك، يعني ما تقدر تبني بيت. شو نسوي اول شي شباب؟ هذا نشوفه واحد غرفة عادية، بس صاحب البيت مسوي هذا يقدر يعرف بأن اكو مكان سري او شي موجود بهاي الغرفة. حرك هاي شباب، فتح هذا المكان السري، دخل مثلا كان عنده هنا مخزن، اخذ اللي يريده من المخزن او خلى شي بالمخزن، طلع كمل، رجع هاي مسوي المكان ما مبين اي شي. بس راح نسوي لكم شرح عن طريقة عمل البوابة شوية ونرجع لكم. شباب رجعت لكم وسويت الهيكل، تأكدوا من الهيكل ما بي اي شي، فقط خشب. تمدوه من هنا 4 وبعدين من هناك 3 شباب، 3 بلوكات، ترفعوا لي فوق 4 بلوكات تقريبا. ايش نسوي شباب؟ نحط هنا هاي الصورة 8 farm، تحطوها وتحطون بيها السلاح اللي تريدوه قفن golden axe. نرجع ورا الصورة، لكن ورا الصورة ضبط، نخليه بلوكة، نرجع ونخلي redstone comparator، نتأكد بأنه يشتغل. هسه شو راح اسوي شباب؟ تحطون بلوكة ثانية، تحطون redstone، عفوا تحطون redstone نبط، تحسبون 8 redstone. لا عفوا شباب، لازم قبل ما تبدون هذا تخلون هنا مكان البوابة هيجي. هسه خلينا نحسب 1 2 3 4 5 6 7 8، صح؟ نحط redstone عادي، redstone بشر عادي، ونحط هنا 1. قبل ما نحطه شباب لازم شو نسوي؟ نحط هاي هيك بهاي الطريقة شباب. لحظة شباب، خلنا نسوي الدنيا شوي صباح. شوفوا ايش يصير. شو تسوون بعد شباب؟ تجيبون redstone torch، تخلون بلوكة فوقه. شو تسوون بعد شباب؟ تجيبون بعد ال redstone، تمشوه. شلون ال redstone؟ عفوا شباب، لازم تسوون ال redstone مو هيك شباب، لحظة، لازم ترجعوه هيك بسرعة. أبغى تمشي، لا توصلها بسرعة، لازم تحفر بلوكة وتخلي النار تكملته. بس أنا أبدأ، تقدر تأكد المكان مثلا. نبدي فتح المكان الثاني، تقدر تخلي طبعا الباقي وتكمل اللي تريده وترجعه. وشباب إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.